الاوميغا 3 هي جد مهمة للتركيز والذاكرة ديالنا. كيفاش؟ الخلايا اللي كتكون لينا المخ عامله كما كتشاهدوا بحال هذا الشكل هذا، والمعلومه كتمشي من خليه لخليه عن طريق المحور العصبي اللي كتشاهدوا. المحور العصبي كما كتشاهدوا راه مغلف بالدهون واللي من بيناتها الاوميغا 3. اذا كان المحور العصبي مغلف مزيان بالدهون، مرور المعلومة كتكون سريعة، وبهذا الشكل هذا كنقدروا نركزوا والذاكرة ديالنا كتبقى جيدة. ولكن اذا كانت الاوميغا 3 جد قليله، في هذه الحالة ما كنقدروش نركزوا والذاكرة كتكون ضعيفة. لهذا السبب كنربطوا الاوميغا 3 بالذاكرة الجيدة، لان وجود او عدم وجود الدهون بكثرة هي اللي كتحدد لنا سرعة مرور المعلومة. ولهذا السبب بما ان الاوميغا 3 هي جد مهمة، قدمت لكم عده وصفات. مثلا سلو قدمت لكم جد صحي غني بالاوميغا 3 بدون دهون مشبعة، بدون دقيق، بدون سكر، هو جد صحي 100%، غني بكل ما كيحتاج الجسم ديالنا.